اهلين بكنتي، تفضلي يا احلى كنتي، تفضلي نورتوا البيت. مرحبا يا حماتي، كيف حالك؟ شو بشتري اغراض؟ شريت شوية اغراض. هذا لا مش شايفة شوي، شايفة كوب مش شوية اغراض. امي بتحكي عليك انه انت انا سحارة بتحكي علي انا. بتحكي لك انه انت سحارة، انا بسحر ارانب واشياء وحبايب. بتحكي لك انه انت سحارة. طيب يلا خلص اسكت، يلا فرينا شو جايب اغراض يا والله شوية اغراض يا حماتي. شو شوي؟ ما شاء الله هالولد طالع لنا سبحان الله، بسطاره طالع لوجه امه، قصدي اجره طالعه قد مقاس اجر امه. يا الله شو هالصدفة. شو هاي؟ كريم للشعر. كريم للشعر، انا شايف شو هذا سعرها؟ وريحة. شوية ريحة. شو مكتوب عليها؟ 800. هاي الانجل، انجل انجي. شو هاي اشياء بتضربي على الثقيل صاير مبين. شو ربحان ربحة شكله الولد. شو هاي جايبيتهن كيف؟ شريتهن على الفيزا، وشريت طقم للبيت. على الفيزا؟ ليش عم معك فيزا؟ على فيزا جوزي. فيزا جوزك؟ شو هالطقم هذا؟ طقم منيح ماشي حاله. بدلة للبنت. طالعة مروحة شكلها بدلة البنت، بس بدلة البنت أحلى من لون بدلتك. حلوة. شو هالعطر هذا؟ بدي أرش أفحص شو هذا؟ با سبراي. سبراي سبراي؟ صارت تضربي على سبراي، يرحم ابوك اللي كان يلبس صنادل بس. براء العب يا ولد عاد. سبحان الله هو طالع لنا عيونه زرق ولا ستة، شعره اشقر طالع لستة. والله هيك مش مخول يعني، اخوانك ما شاء الله رجاس. شماسي للاولاد. شماسي. طب احنا بعدنا بالصيف، لويش شماسي؟ عشان الشتاء الجاي. خذ هاي مي مقرا عليها يا ستي. لا لا ترشيش ترشيش. مي مقرا عليها تخافيش، هاي بتحفظك ليوم الدين. يلا شكلك شكلكم مستعجلين، يلا مع السلامة. يلا bye يا ستي. بكره غير تيجي لعند جراي بتنظف وبتمسح وبتلمع وبتساوي. خربت بيته للولد. عالفيزا شريت قنينة عطر 800 اللي كانت ما ترش غير مزيل عرق وترش الاكس على حالها. العمى.